زي ما اتفقنا، خليك مع عبد الحميد هيرجع لك القديم جديد، ومع عبد الحميد مفيش مستحيل واي حاجة ليها تعديل. دي طبعا مزراب السقف ده على طول الطوبة بتاعته دي بتكون واقعة في اغلب العربيات، مش عربية معينة يعني. ودي هونداي، معرفش موديل كام، بس انا بقول ان كل حد يبقى عارف ان اي حاجة بفضل الله ليها حل. طبعا احنا هنا بنعمل لها سياخ الاول. الموضوع بتاعنا مختلف، ممكن تصبها عند بتاع فايبر بس مش هتظبط او مش هتطلع بالمستوى ده. وزي ما انتوا عارفين انا اهم حاجة عندي كل حاجة تبقى بدقة او باتقان، وبتاخد وقتها وبتاخد شغلها وبتعب فيها وبتطلع كويسة. طبعا انا بضيف ده عشان كل اخواتي في كل دول العالم وفي كل مكان يستفيدوا. قد تكون قناتنا قناة تعليمية اكتر من ان انت تجيلي اصلح او اعمل اي حاجة. الإضافة الأخرى إن أنت وأنت بتشتغل في العمل ده بتكون دقيق. إحنا الأول بنشيسها، بنعمل شاسيه حديد اللي هو نشتغل عليه، وده بيظبط اللاينات بتاعتنا كلها. وطبعا اللاين يعني التراك بتاع الحاجة العادي المستوى المظبوط. بالإضافة الأخرى إن إحنا بنطلع كل حاجة بجودة عالية. طبعا دي بتاخد وقت في الشغل، بتاخد وقت كتير جدا وبتاخد مجهود وبتاخد تركيز، وفيها كذا زاوية. وزي ما قلنا انت بتاخد الموضوع من كذا زاوية مش من اتجاه واحد. تعمل حساب انها تتفك وتركب بعد كده، تعمل حساب الصنايع اللي هيركب بعديك، تعمل حساب انها الشمس ما تأثرش فيها، تعمل حساب انها لو اتحكت او اتخبطت يبقى برضو ماتيريال قوي وسيفتي. اعمل حسابك على كذا اتجاه. الإضافة الأخرى هي فيها كذا زاوية هنشرحهم في الآخر مع بعض، بس هشرح لكم كل حاجة عند حاجتها. هنا بقى احنا بنتكلم على كذا حاجة في الموضوع. طبعا ان احنا ناخد بقى الشاسيه الحديد ده موضوع مجهد، ولازم بالرسمة والديزاين هيطلع مظبوط ولا لأ، هتطلع دقيقة جدا زي ما هي معمولة ولا لأ. طبعا انا كنت الاول بجرب بلاستيك، وجبت بلاستيك وسخنت وتنيت وبتاع، لقيتها مش جايه خالص ومش مظبوطه ومش هتجيب معايا المستويات والمنحنيات وحاجات كتير كده، ابعادها كتير جدا. بالاضافه الى في سوكه في الجنب وفي سوكه فوق وفي سوكه في الجنب الاخر اللي من الاتجاه الاخر يعني. فده كان متعب جدا ان انت تعملهم بلاستيك. يعني قطعت بلاستيك في الاول وعملت فيديو بره بس كملتوش، طبعا لقيت الموضوع مش هيظبط معايا زي ما انا عايز، وهياخد جهد اكتر ومعجون اكتر. كمان انا كل شغلانه بحب اعملها او بظبطها ما بحبش اخليها تاخد معجون. ليه؟ عشان برضو ما يقشرش، عشان ما ينطرش، عشان مع درجات الحراره يعني بتلعب على الجوده العاليه وان ازاي تطلع الحاجه تمام. زي ما انتم شايفين كده احنا هنا بنقعد نظبط بالملي. والحديد بقى طبعا هيكون شاسيه جيد جدا ليها، يعني مش هتكون مجرد طبقه او وزره يعني معموله مؤقتة، لا طبعا ده نهائي وفوق النهائي. كمان الراجل المحترم صاحب السيارة قال لي انا عايز كمان يعني اعمل الاربعة الباقيين، الثلاثة الباقيين. قلت له ليه ما موجودين؟ قال لا مش طالعين مظبوطين زي دي ومش هيكونوا مظبوطين كده. فيعني بأمر الله ازاي والناس جايه لك واثقه وبتسيب عربيتها وبتتجه الى حاجات تانية اخرى، بيعمل حاجه بيقضي حاجه وراه، هو واثق فيك 100% ان انت هتعملها له. يعني جاي مليان ثقة كده 100% ان انت هتعملها له. يعني مش صعبة يا باشمهندس بالنسبة للي انت بتعمله يا استاذ، دي هتاخد وقت وجهد. قال لي مش مهم بس المهم تعملها. لان طبعا احد الناس المحترمة يجي يقول لك ما هي موجودة في السوق ومش عارف ايه. لا هي موجودة في السوق بس على سقف، محدش هيطلعها من على سقف، وما بتتباعش جديدة. وفي نفس الوقت لو لقيتها وحد رضي يطلعها من على سقف بعدين ده مش هيحصل. هتكون غالية جدا جدا يعني. تمام. الإضافة الأخرى إن أنا زي ما قلت إحنا بنعمل الحاجة اللي مش موجودة خالص والغالية جدا جدا جدا، عشان محدش يقولك دي مثلا موجودة بس أنا قلت أعملها. لا مفيش حاجة اسمها قلت أعملها. أنا مش بعمل ده علشان هو ده بيكسبني أو هو ده بالعكس، ده بياخد وقت وبيضيع وقت ومجهود وكل حاجة، بس أنا اللي حابب الشيء يعني، أنا اللي حابب الموضوع. شايفين الموضوع جهد قد ايه، ورسم بالحديد الاول، وبعد كده رسم باللزق، بعد كده انتشار بالمادة، بعد كده
امير بقى، بعد كده رسم بالصاروخ اللي هو النحت، بعد كده تلقط الحاجات اللي اتعملت بالمادة برضو تاني، الحاجات الحفر والفسافيس والحاجات اللي مفرغة، وايضا بعد كده بتمعجن، وبعد كده بتصنفر وتصفي، والمعجون يكون فايبر ولازم تصفيها ما يكونش فيها معجون. وبعد كده بتكون بتاخد بطانة، وبعد كده بتتلقط، وبعد كده بتتصفى، وبعد كده بتاخد وش البوية، وبعد كده بتتلزق او بتركب بكليبسات حسب ما احنا بنعملها. انا بعملها في كل الاحوال على اي حال، والعمل دي يعمل اي حاجة اقوى واتخن واكبر مش فارقة. هنا احنا خلصنا من الداخل، بنفرغ من الخارج علشان برضو هنبني الفوارغ، الجزء الفاضي اللي مفوش اللي فيه اماكن فارغة هنملاه، وبرضو عشان نبتدي نرسم زي ما انتم شايفين كده. احنا هنا بنرسم داخلي ونوسع طبعا مكان ما اشتغلنا وبعد كده هنرسم خارجي. تمام، خلينا مع بعض نشوف ازاي هنوصل للمستوى الجيد والكويس. طبعا كل حاجة برضا ربنا ثم دعواتكم، وكلنا نصلي على النبي طبعا. كمان بسم الله ما شاء الله، الشغل لما بيطلع حلو ده شيء بيسعدني، مش فلوس ومش ان انا يعني اتنك او اشوف دي بشكل اخر، لا خالص، انا اقل الناس وكل الناس احسن مني، كل الناس جميلة وربنا يسعد الناس كلها واشوف الناس كلها سعيدة وكل الناس في منطقة احلى واعلى، ولكن انا بكون سعيد لما بسعد الاخر، ده اهم حاجة بتسعدني. هنا بقى برسم السوكة الجانبية، ودي هنشوفها في الاخر، او على العربية، دي مهمة جدا. ترسمها ازاي كده وتطلعها مظبوطة من غير مسطرة، وفي الاخر تطلعها مسطرة ومن غير باكوليز ومن غير ميزان ومن غير مش عارف ايه او متر يعني. دي النظرة الفنية. النظرة الفنية دي محتاجة فن عشان تجيب السوكة اللي انت شفتها دي، وبشاور لك عليها اهو. تمام، هنا بقى السوكة دي بقيتها فوق اهو، شايفينها، وده اللي احنا عملناه. وزي ما انتم شايفين ما شاء الله، اللاين الداخلي ده بقى انا ما عملش عليه سيخ، هو ده برسمه انا. تمام، بسم الله ما شاء الله، ركبت في مكانها باشا. تمام، والسوكة قدامكم، شايفين السوكة يا جماعة؟ هتاخد اللون فاضي بقى زي التاني المفروض، وبعد كده تديك الماتيريال شكل واحد على سوكة، والسوكة جاية من ورا عريضة نازلة على مفيش، يعني شغل فن. بصوا بقى السوكة الداخلية، وخلاف العلوي ده، العلوي طبعا مظبوط، السوكة الداخلية دي مهمة جدا، الرفيعة دي شايفين ده، ودي موجودة برضو في التانية. فبنعمل كل حاجة زي الفابريكا، عشان كده بقول لك مفيش مستحيل. اهي شايفين السوكة يا جماعة الداخلية دي لازم تبقى مظبوطة كده، دي سنة كده بتبقى راكبة عشان يبقى لها شفة، ايضا الاوريجينال كده. فاحنا بنرجع القديم جديد، احنا بنصلحش، احنا بنصنفر عشان نصفي المعجون عشان نبين الماتيريال الاوريجينال، لان انا مطلع الماتيريال الاوريجينال اصلا بيبرق ناعم، يعني محتاج بس ترميمات بسيطة بالمعجون واقل من اي نسبة. بصوا مكشف ازاي، هنا احنا بنرش عليه، هو مكشف لانه طلع زي الفل. هنا احنا بنرش اهو يا جماعة، والرش ما شاء الله بيطلع زي الفل. طبعا زي ما انتم شايفين بالشكل الجميل والحلو والسوك وكل حاجة طالعة زي الفل جميلة. بصوا يا جماعة، بصوا اللون، بصوا السوكة، بصوا كل حاجة، الدنيا جميلة وزي الفل. طبعا زي ما بقول لكم ان احنا كل حاجة اتقان وشغل على اعلى جودة. السوكة ركبت، بصوا السوكة عاملة ازاي يا جماعة، ما شاء الله ما شاء الله، حاجة زي الفل. بدعواتكم طبعا انا بكون سعيد بيكم. تمام، من الداخل برضو طبعا، بس طبعا من الداخل احنا كده هنركبها اهي زي ما انتم شايفين ما شاء الله على مكانها. بصوا كده السوكة راكبة على مكانها تحت وعلوي، وما شاء الله عليها شغل من اللي هو بيقولوا عليه فاخر من الاخر، يعني حاجة تفرح بصراحة. انا مبسوط، انتوا مبسوطين؟ اتمنى كل الناس تكون مبسوطة وتكون كل الناس سعيدة. بصوا السوكة من جوه ما شاء الله، انا بس براجع السوك داخلية وخارجية، لان دي حاجات دقيقة جدا، وده اللي بيفرق مع الفن، مع ان مفيش حاجة كده ولا كده. استنونا طبعا في فيديو جديد وفكرة جديدة وحل مشكلة جديدة، وتقولوا لنا رأيكم، والى اللقاء ان شاء الله. اللي جاي احلى واقوى، واستنونا في اللي جاي. تحياتي الجميع.